شوي شرطة ايدي. أنا ما بحب السواقة بس خلص قبلان التحدي وراح اسوق رح تسوق فيها العقبة؟ احنا جنس حواء اقوى نساء بالعالم. عملت كم حبة زي ما بعمل. مريم احنا اسفين على الشيء اللي صار لك، يعني احنا نتحمل كافة المسؤولية. اتحداها مع سلمى رجع بموسمه الثاني، تحديات جديدة واماكن جديدة، بس اللي بيختلف هذا الموسم رح يكون معي صديقي رافقني كل البرنامج، صديقي حلو كتكوت لونه اصفر وكثير رح تحبوه. حابين تعرفوا عليه؟ تعالوا معي. هاي هي عربايتي اللي حكيت لكم رح اعرفكم عليها. عربايتي رح تكون معي كل البرنامج، رح تلف معي على أكثر من مكان وعلى أكثر من محافظة، ورح نعمل عليها أكثر من تحدي. واضح شو هو تحدينا لليوم؟ تقشير الثوم. قد ايه رح نقدر نقشر ثوم ب60 ثانية؟ يلا نبلش. هلا رح نبلش بأول تحدي معنا لليوم. نتعرف على اسمك؟ رولا فايز السعدي. نتعرف على اسمك؟ سلطان درويش. سلطان ورولا جاهزين للتحدي؟ يلا. 5 فصوص توم ب60 ثانية. جاهزين؟ عدوا معي. يلا منشوف مين رح يفوز، رولا ولا سلطان؟ جو يلا يلا بسرعة يا أبو أنس، أبو أنس يلا يلا بسرعة بسرعة. مين رح يفوز؟ 60 ثانية معنا لحتى نخلص 5 فصوص توم. 40 ثانية. بدي حماس، بدي حماس من عندكم، حماس حماس. يلا برافو، بسرعة ما ضلش معكم 30 ثانية. قربت اخلص يا يلا رح اساعدك. جيبوا لي محرمة بعد اذنكم، محرمة بعد اذنكم من المحل هون شوي. يلا 30 ثانية. هي حاسة مع الإسلام. 6. وكم من بدكم؟ يلا كم من واحد؟ 3، 3.5، 3. انتي صرتي عاملة 7. يلا نعد مع بعض. 10، 9، 8، 7، 6. اوه برافو، زقفة كنا نزقف لمصطفى. مصطفى ما قدك يا بركة. ابو علي خلصت؟ لا لسه، هاي بقشر. لا ما في شيء، اشوف هاي ما في شيء، ما انا ولا قشر. 100 100. هذا صحن ابو في علي. قشر. اذا مبروك، ربحتي معنا جائزة مقدمة من رؤيا. رولا اللي خلصت قبل، الف مبروك، ربحتي معنا voucher مقدم من قناة رؤيا. Thank you رولا. ختمنا التحدي. لازم المرأة يعطوها شهادة تقدير. الله، طب ممكن نسمع زقفة كثير كبيرة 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 كلنا. يلا يلا. يعني ماخذ شهادة okay من المدام. لما أشر لها بصل وتوم. احنا اسفين بس احنا خلصنا اليوم التحدي، المرة الجاي. امتى المرة الجاي؟ الاسبوع الجاي. وهيك بنكون خلصنا تحدينا اليوم، بس التحديات مستمرة، رح نلف على أكثر من محافظة ورح نعمل أكثر من تحدي أنا وعربايتي.